أخواني وأحباب الكرام، اليوم حعلمكم طريقة جدا جميلة. طبعا أغلب المربيين إذا شافوا البيضة قشرها مكسور بهذا الشكل، وعندي بيضة تانية مكسورة بشكل مختلف. طبعا هذه البيضة فيها جنين، لكن شوفوا هذه مكسورة كيف والتانية مكسورة كيف. طبعا أي مربي إذا شاف هذا الموضوع على طول حيروح يرمي البيضة، لكن أنا حأعطيكم طريقة جدا سهلة وكل مربي يقدر يسويها، بس تابعوا الفيديو للأخير. اللي تجيبوه يا جماعة الخير هو زق حمام، الله يكرمكم. تغطوا الكسر بهذا الشكل، تمام. طبعا هو حينشف دحين، تغطوه مرة لأنه حينشف، وتجيبوا الثانية بنفس الطريقة، تشيلوا شوية وتغطوه بهذا الشكل. طبعا هذه الطريقة مضمونة يا شباب 100%، جربتها أكتر من مرة. كانت الكسور هذه تسبب لي خسارات، لكن حبيت أفيدكم. طبعا ننتظر دقيقة أو دقيقتين لحد ما ينشف ويغطي الكسر. طبعا هذه الطريقة جدا ممتازة ومجربة، وأنا مجربها شخصيا في كل أنواع الطيور، طيور، حمام، دجاج. يمديك تسوي هذه الطريقة. حلو، هذه الطريقة حتفيدك كثير، بالذات المربيين اللي يعانوا من تكسر البيض، لأنه في حمام يكسر البيض، يكسر بيضه بنفسه. فعشان كده أنت حتستفيد جدا من هذه الطريقة، ما حتكلفك. خد براز من أي جوز عندك وغطي على البيض.